سلام، voilà اليوم جبت لكم un repas تاع وحده مزروبه ولا واحد مزروب ما عندوش الوقت ولا تاع نهار grand ménage. نقصوا هنا البصل والثوم، les légumes حطوا واش عندكم، انا عندي غير ال carottes، حطوا واش عندكم، جلبانه، لوبيا، زاليكو رقيقه مقطعه رقيقه، ومن بعد نزيد نحط عليهم شوية poulet ولا حطوا viande hachée ولا المهم تقدروا ديروها sauf les légumes والروز. حطيت هنا كيله تاع روز غسلتها bien comme il faut، من بعد حطيت عليها 2 ولا 3 مغارف زيت، تقدروا ديروها بالزبده aussi. Les épices حطيت curry، paprika، ملح، فلفل كحل، وزدت عليهم نص مغرف tomate concentrée. حليتها بكاس ماء، حطيتها فوق هذاك le mélange. دركا comme درت une mesure تاع روز، حطوا 3 mesures تاع ماء plus هذيك اللي حلينا فيها la tomate، les épices. حطوها في le four، غطيوها ونحطوها في le four. اللي ما عندوش ال plat تاع يغطيه يحط d'abord un papier cuisson ومن بعد يحط ال papier aluminium، يحطوه في le four. بعد في le four طلعوا عليه، كي تلقاوه بدا يشرب قلبوه une première fois باش تطلعوا ليه من تحت يكون من الفوق pour permettre الروز كامل يطيب. Voilà، بعد ما طاب راني خرجته، je l'ai servi، ديكوريتو بشوية معدنوس ainsi que deux tranches de citron. شهية طيبه.